بس باع المشكلة الجديدة، باع الطرقاعة جايبين مرة ويانا، شوفوها شلون مرة تفضل. بوي هيكل عظمي على هيئة بشر. باع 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 دي باع دي. زين هسه هذا ايش راح يصير بيهم؟ يلا ابو زينة بعد، يلا ابو زينة، يلا ايش راح تسوي بالعالم؟ راح خبلتهم. هذا فصلته حتى اخوان ما قلت لهم، بس انا وزوين ندري بيه. بس شوف شوف ويوي، بس زوين قلت له بيه. ومزرعه كلش كبيرة، كلش كلش كبيرة، فهناك هم قاعدين وانتظروا وشوفوا ايش راح يصير. يلا ابو زينة بس هلا هلا. هالمرة ما راح نطلع لهم ولا راح نقلهم مقلب، نقلهم مزرعة مسكونة. بويو ميدو طوله مترين. هاي دي هاي دي لبسه لبسه دخيلك يا علي دخيلك. زين هسه هذا اذا واحد انجلط يخوف ولا ما يخوف؟ لا ما يخوف، لا ما يخوف، ويوي ولا يخوف. طيني. هسه كملنا، شوفوا وخر ايدك. هسه شو نسوي؟ طلنا شو نسوي؟ يلا شنو نسوي؟ يا ادري انت لبسته والله شو نسوي؟ يلا نمر نمر، انت ظل هنا اقعد هنا. ما لا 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 لا، شوف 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 شنو؟ طالعين حيدر، حيدر اخوي وعلاوي خوش وحج علي بالمزرعه. طالعين راح يجون من السيارة، شو تسوي انت؟ انا هنا راح انت البد هنا. راح خوش هنا واخذ. انا راح البد ورا الزرع هنا. نمر سوي روحك خايف. راح البد ورا الزرع، فهمتني؟ نمر انت قاعد بنص الشارع خليه يشوفونك. قل لهم شوف الطنطا. خوش؟ لا مو تقول لهم شوف، انت اطبق هنا هم راح يشوفونك شكو. راح ينزلوا لك. فهمتني؟ راح ينزلوا لك زوين انت. انا مجال باوع. اهم شيء اريدهم ينزلون. تاخذ شوية وتطلع لهم. يلا يلا نمر. يلا ظهرك ظهرك ظهرك. اي ظل قاعد هنا تحملنا شوية نمر. لا اخوي بس طاح وياي. بس يكاف ها ميدو دير بالك دير بالك. اي بالي دنيتها هسه ضم روحك بيها. البت جوا. انا بين. ميدو انت هناك شوف لك ديرة. البد روح روح روح. اي جوا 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 جوا. طيب انا الجني. انت تبين الجني ما عليك. خوش. اليوم انت نمر هنا نظل وضعتك. يلا هسه انا اخذت موقع تصوير بنص الزرع لابد. شوفوا نمر وين نمر حد ما يبين. هذا نمر شوفوا هذا قاعد بنص الشارع، راح يجون هم ونشوف شنو رد فعلهم. صار لي ساعة منتظرهم هسه غير يجون خرا. نمر اقول لك ما وراهم جاي يا اخوي صار. راح اتقبل بالصدق. راح علي. لك نمر يقول راح اتخبل من صدق. حتى انا قاعد كان شو اسوي اخابرهم؟ وانا قاعد هنا خايف لا تخابرك. كان اخابرهم يشكون لا حجي لا اخابرهم. صارنا نص ساعة قاعدين تاخروا. يلا انتظرهم ما بقى شيء. يلا يلا نمر جوك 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 جوك. اخ بس زيت. نقعد جوك. طابين بنص الزرع. يا ستار يا رب هاي شنو؟ ها؟ نمر هذا معود. يا نمر يا نمر. يابا نمر شبيك؟ نمرنا صدق؟ ها نمر نمر اقول لك حجي شنو؟ نمر لا يا اخوي. ها؟ نمر دق على نمر. شفتها شفت شفتها اقول لك نمر شفتها نمر قول يا الله نمر نمر شفتها شفتها اقول لك نمر شفتها شفت عم شفت يابا شك شو لا يا اخوي قاعد صار سنين بيها. شفت شفت شفتها بالله ولك الشفت ذاك هاي بالجبان. شفته ذاك. قوم قوم عمي قوم. قوم بالسيارة قوم. شفته ولك الشفت. شفته ذاك. يتراولك عمي غرايل حتى جهالي لا يجون بالليل. وين جهالك والطناطل اللي بقى طنطل؟ عباس ماكو يا طنطل، اصير خميتين عال طنطل يا طنطل. والله العظيم. شيله شيله ولد. قوم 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 نمر. هذا يشرب ايش بيسك؟ جابه هنا. يا فقير. عمي فقير جابك هنا بابا انت. نمر نمر قوم قوم. عمي عوف نمر مكان مسكون. هاي قوم سكران بس ماله قوم قوم. مكان بيه طناطل حجي. حيدر زلمة يا طنطل ايش فيك؟ طنطل هنا يا ما يصير. البارح مشي تراوالي بس حيدر. البس نمر نمر قوم تقدم عليهم، قوم تقدم عليهم نمر، قوم تقدم عليهم نمر، قوم تقدم عليهم، روح روح عليهم روح. حجي يا رجال هذا سويت خوفه معود، من هو هذا؟ يابا من رجال هذا حجي؟ هذا الساخط نمر. اقدر اجيب السيارة حجي. نمر ايش فيك؟ حجي نمر ايش فيها؟ ايش مالك نمر؟ والله ضحكنا على الحجي. يا اخي كان ما ستركض كنت خوفتني. طبعا المقلب خرب. لا لا خرب المقلب شباب. يعني سوالفكم هاي والله سوالف. حج علي همبل علي ما خافه قلت له بالنعال. تعال اليوم لك شوي روح نام شوي. يا اليوم لا ما حج علي حجي كانت تقول لك قلت له بالنعال. شنو بيها سوالف سجاد؟ حجي شفته؟ انا لا لا شفته؟ بعد نمر بعد. يلا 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 روح. يا بقول يا لا شنو السالفة؟ هو شقاله روح. انت شلون خلينا يقتلون بالنعال؟ يا ندري شو وصية حجي علي صدق لفتك انت تطلب بالنعال. حجي حجي اكثر طلب بالنعال وما عم الحجي مزرعته يدري. يا رنطال يا اسمه هذا ركضون ركضت وراه. يصرفها. اليوم تجهيزات المقلب يم زوين. شنو جايب له زوين؟ ما يتوب نسوى ولو مقلب الجديد راح اسوي لكم خير. شوفوا الستوريات بالاخير بإيد الله. الله يستر منك زوين سوالفك. ولك هذا وين لقيته؟ وين لقيته؟ جابه عليك. والعب هذا عنده ظهر. لبس ابو زينة. كلو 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 كلو. تطلع زوين طلع راسه. هذا يطلع بيه شو يصير له؟ تفضل. ولك زوين وين رايح؟ رايح هذا طنطل كاوي. بيمن راح تسويه؟ الله اللي يستر. بيمن راح تطيح؟ بابا لا شكله يخوف هذا. يمه بويه. طيب طيب طيب. طلع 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 طلع. اسمع. بابا بابا بابا. اكلين شنو؟ ما شغيه كافي شنو؟ تفتح الباب علاوي. ها؟ كاف. ليش؟ كاف عمي قلبي راح هذا. لا والله كاف. شلون تقول لا؟ شنو عبالك خاف انا؟ ما اخاف انا حبيبي ما اخاف. هذا هو ما اخاف. لا ما يخوف. ليس العم حقيقة. لا خلينا كاف. ما خليك ولا.